قالوا ده حرامي تلف في بيت وبعدين داير يسرق وبيتلبط بالراحة، لقى المرة ست البيت صاحية. المرة هي شينه شينه مرة لكن مرطبه، ملانة قروش، تم مدفق الحديد ده واقف عربات. لقاها بتتكلم معاه اختها بالتليفون، هي صاحية وقايل لهم نايمين. جري لبد لقاها بتتكلم، قالت لاختها والله انا القى زول يقول لي يا عسل ادي نص ثروتي دي، والله اللي عندي ده اقسمها لي بالنص. الحرامي طبعا سمع الكلام رجع بالراحة، ماله مال الدق والقرايه مدق، بدل يسرق لي حاجة يقبضوها البوليس والشرطة وكلها ما تفوت لها 1000 جنيه، يجي الصباح يقول يا عسل دي نص الموضوع. مشى قشر ولبس بدري دغش دق الباب، فتحت لي المرة الباب، عاين فيها لقاها لا اله الا الله محمد رسول، ما بتتقابل. عسل اسود، عسل زي ما قال فيصل عسل اسود. عاين فيها مسافة كده، قال لها زول اقول لك كلام، اقف لي اقف لي الارزاق بيد الله يا اخي. محجوب فاز معانا.